السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو اللي كان قبل كنا توصلنا بأنه باش أن شي دالة تكون متصلة في واحد النقطة معينة خاصها تحقق لنا واحد الشرط ديال أن النهاية ديالها خاص تكون كتساوي الصورة ديالها. مثلا عندنا هاد لا فونكسيون هادي اللي كتسمى اف اللي لا كورب ديالها هو سي دو اف. باش اننا نشوفوها واش متصله في النقطه بي ولا متصلاش خاصنا نديروا لها دراسه. كنشوفوا الليميت ديالها، الليميت فحال ما كان كيساوي لنا مثلا y 1 دونك كنقولوا بان الداله راه متصله في النقطه بي. باغ كونطخ سي شكينا بان الا شكينا بان النقطه بي ما كتنتميش مثلا لهاد لا كورب هذا، دونك خاصنا نديروا لها دراسه واحده اخرى. يعني خاصنا نشوفوا واحد القاعده واحده اخرى اللي كتقول لنا بانه النهايه على اليمين. يعني خاصنا نديروا الدراسه ديال الداله على اليمين د النقطه بي، وخاصها في نفس الوقت تكون كتساوي لنا النهايه ديال الداله على اليسار د النقطه بي، وخاصها في نفس الوقت تكون كتساوي لنا الصوره ديال بي. دونك باختصار وكقاعده خاصكم تنوطاو ديما بانه الليميت ديال اكس عندما يؤول الى مثلا الى اكس 1 بويسك الاحداثيات ديال بي هي اكس 1. دونك عندما يؤول اكس الى النقطه اكس 1 ديال الداله اف دو اكس على اليمين كتساوي الليميت ديال اكس عندما يؤول اكس الى اكس 1 على اليسار ديال الداله اف دو اكس. خاص تكون توجور كتساوي لنا الصوره، يعني خاص تكون كتساوي لنا y 1. يعني خاص دائما تحقق لنا الشرط ديال الاتصال على اليمين كيساوي الاتصال على اليسار، وخصو يكون في نفس الوقت كيساوي لنا الصوره ديال النقطه. هادشي هذا فين كيتجلى لنا مثلا فهاد المنحنى هذا. مثلا الا خدينا هاد المجال هذا اللي حنا نقدروا نسميوه ا بي. توجور عندنا هاد المجال ا بي، عندنا واحد النقطه اللي كتسمى مثلا سي تنتمي للمجال ا بي. نفرضوا بان هاد السي جاتنا هنايا، هاد النقطه سي جاتنا هنايا، دونك هي اصلا هنايا مبيانيه هني كتبان لينا بانها ما كتنتميش لاكو. ولكن بما ان هاد النقطه هادي السي كتنتمي غير لواحد القطعه من لاكو، دونك فاش غادي نجيو نحسبوا لا ليميت ديال الداله كامله في هاد النقطه سي غادي نلاحظوا بان النهايه على اليمين ديال النقطه سي كتكون مختلفه على النهايه ديال الداله على اليسار د النقطه سي. دونك هنايا الشرط ما غاديش يتحقق لينا. دونك الليميت اليمين د النقطه ماشي هو الليميت على اليسار د النقطه. دونك بلا ما نكملوا، حيت اصلا عندنا كونتراديكسيون. يعني الشرط الاولاني ما تحققش، بما انه ما تحققش دونك ما كاينلاش نكملوا الحساب، حيت خاص الشرط الاولاني يتحقق. هاد نقارنوه مع الصوره ديال النقطه، والا كانت تسمي اكوردونس دونك ديك الساعه كنقولوا بان فريمون لا فونكسيون اف متصله في النقطه سي. مي بويسك هنايا عندنا دي ليميت اللي نون تيغو، دونك كنقولوا بان لا فونكسيون ما متصلاش في النقطه سي. واحد النقطه اخرى مهمه وبارتي واحده اخرى مهمه في الدرس ديال دراسات الدوال اللي هي مجال تعريف الداله. علاش؟ حيت ما يمكن انك دير الدراسه ديال شي داله سواء بالنسبه للاتصال او بالنسبه لحساب النهايات الا وخاصك تكون ديجا عارف مجال التعريف ديالها. هاد مجال التعريف ديالها شنو هو؟ راه مسميه باينه مجال التعريف ديال الداله، يعني المجال فين كتعرف الداله. يعني بمفهوم اخر المجال اللي كتواجد فيه شي داله. يعني نتايا اون فوا كتعرف المجال اللي كتواجد فيه شي داله، باغ اكزومبل مثلا عندنا هاد لا كورب هادي، عندنا في الاطراف ديالها عندنا النقطه ا وعندنا النقطه بي، هادو الافاصيل. بويسك حنايا قدينا نعرفوا الافاصيل ديال هاد لا كورب هادي، يعني النهايات ديالها اللي هي ا و بي. دونك كنقولوا بان هاد الداله هادي كامله اللي معرفه بهاد المنحنى هذا كنقولوا بانها معرفه على المجال ا بي. علاش المجال ا بي؟ حيت كتواجد في المجال ا بي وهو نيت اللي كيعرفها. ما نقدروش مثلا نقولوا بانها كتواجد على المجال ا سي. علاش؟ حيت ما كاين حتى شي حاجه هنايا كتميزها الداله، حيت الداله
النهايه ديالها هنايا في النقطه بي. دونك مجال التعريف هو ابي نيشان. واحد البارتي واحده اخرى مهمه اللي هي الانواع ديال الدوال. مثلا هنايا فوق عندنا الداله اف دو اكس كتساوي لنا اكس كاري بلس اكس بلس 5 كتسمى داله حدوديه. علاش كتسمى داله حدوديه؟ حيت كتلعب لينا بواحد المجموعه ديال الحدود. كيفاش مجموعه ديال الحدود؟ يعني كتكون كتميز بواحد المجاهيل اللي هما بريوسهم كيتميزوا بواحد الدرجه. كيفاش درجه؟ هي درجه الاس. مثلا عندنا هنا اكس كاري. اكس كاري هي واحد الحدوديه من الدرجه الثانيه. علاش؟ حيت عندها الاس فيه جوج. مثلا باغ اكزومبل الا كانت عندنا هنايا x على بويسونس 3 x على بويسونس 3 بلس 2. مثلا x على بويسونس 3 بلس 2 هي واحد الحدوديه من الدرجه 3. علاش؟ حيت عندها الاس فيه 3. x على بويسونس 4 حدوديه من الدرجه 4 5 6 وهي غدا هكاك. الله يجعلها تكون مثلا حتى x على بويسونس n، بحيث ان n واحد العدد اللي ينتمي للمجموعه n، يعني واحد العدد اللي صحيح طبيعي، يعني ماشي نيجاتيف، كيكون دايما بوزيتيف، وماشي نول، ديما كيكون منحصر ما بين 1 2 3 الى ما لا نهايه. دونك ديما كيكون عدد صحيح طبيعي، ما كيكونش فيه الفاصله مثلا 1.5 ولا 1 على 2 عدد اللي كسري، لا، ديما كيكون غير 1 2 3 واحد العدد اللي غادي هكاك غادي نيشان، يعني عدد كيكون ناشف بهذا المفهوم هذا. واي داله حدوديه دائما بلا ما تفرع راسك معها، اون فوا كتشوف داله حدوديه كتقول بان مجموعه التعريف ديالها هي ار. هاد المجموعات مازال غادي نشرحو لكم من بعد الا كنتو ما فاهمينوش. المهم مجموعه ار هي مجموعه ديال جميع الاعداد الصحيحه الطبيعيه. كنت هضرت لكم هنايا على المجموعه ان، قلت لكم بان المجموعه ان كتجمع غير ما بين الاعداد الصحيحه الطبيعيه اللي غادا نيشان مثلا 1 2. اما بالنسبه للمجموعه ار جمعهم كاملين، جمع لك 1 وناقص 1 2 وناقص 2 3 ناقص 3 ان ناقص ان. مثلا 1 على 2 ناقص 1 على 2 1.0001. ممكن انها تضمن لك حتى بلس لانفيني، بويس كاينه بلس لانفيني دونك راها مجموعه ار، حيت بلس لانفيني هو في الاصل راه واحد العدد اللي صحيح طبيعي. ممكن يكون في الفصيله ممكن، المهم هو كيكون واحد العدد بلس لانفيني، واحد العدد اللي غير معروف، داكشي اش كنرمزوا ليه بلس لانفيني. دونك مجال التعريف ديال اي داله حدوديه هي المجموعه ار. كنجيو هنايا ونكتبوا دي دو اف كتساوي ار، يعني لو دومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف est égal à r. كدالة ثانية عندنا اف دو اكس كتساوي 1 على اكس ناقص 2. النوع ديال هاد الداله هادي كتسمى داله جذريه، بويسك هي داله جذريه دونك مجال التعريف ديالها غادي يكون هو المجال اللي كتنعدم فيه. دونك بويسك عندنا 1 على اكس ناقص 2، كيفاش نقدروا نعرفوا كيفاش كتنعدم؟ غنخرجوا هذه على شكل معادله. غنجيو هنا ونكتبوا اكس كتنتمي للمجموعه ار. علاش؟ حيت اكس هو واحد العدد، بويسك هو واحد العدد صحيح طبيعي حقيقي. كنجيو هنا ونكتبوا بانه كينتمي للمجموعه ار مع اكس ناقص 2 كتساوي 0. دونك اكس كتنتمي لار و اكس كتساوي 2، حيت فاش غادي نحلوا المعادله غادي تكون كتساوي 2. دونك شنو؟ بويسك اكس كتنتمي لار غادي نجيو هنايا ونكتبوا ار مجرده من 2. علاش مجرده من 2؟ حيت حنايا خصنا الاعداد اللي كاينه، ما خصناش الاعداد اللي ما كايناش. الا كان شي عدد كينعدم دونك كنكتبوا بانه ما كاينش، ما كيتواجدش، دونك كنديروا ليه بريفي. حيت هنايا فاش غادي تجي تعوض بجوج غادي تجيك هنايا 2 ناقص 2 غادي تكون كتساوي 0،
واحد على زيرو ما كايناش، ما يمكنش تحسبها الا كنتي كدير الليميت. وهنا فين قلت لكم كتخدم ديك القضيه ديال الليميت على اليمين والليميت على اليسار. وغالبا في بحال هاد النوع هادو الاسئله ما كيجوش يكتبوا لك الليميت في واحد ولا في ثلاثه، كيجيو وكيرمزوا لك ديريكت العدد اللي كتنعدم فيه الداله. يعني حنايا لقينا هنايا ديجا بان الداله كتنعدم في جوج، نقصد لكم المعادله التحتانيه كتنعدم في جوج. دونك كنقولوا بان دونك كيجي الاستاذ وكيعطي لك السؤال موجه ديريكت لجوج، حسب لي الليميت ديال الداله عند العدد جوج على اليمين ديالو وعلى اليسار ديالو، وقول لي واش متصل في داك العدد او ما متصلش. صافي هذا المضمون اللي كاين. مثلا هنايا عندنا واحد الداله اللي سميتها f de x كتساوي لنا 2x sur x moins 1 فاكتور، يعني عامل x plus 2. هنايا الفوق كنلاحظوا بانه عندنا واحد الحدوديه. دونك عندنا هنايا x أس واحد، يعني اون فوا مثلا تكون عندنا f de x كتساوي x ولو يكون غير مجهول واحد، ما كنقول لكمش f de x كتساوي واحد او لا كتساوي 5 او لا كتساوي 4، لا، ما خاصش تكون شي داله تكون كتساوي عدد. علاش؟ حيت عدد كيكون صافي، كيكون داكشي كونستون، ما كيكونش متغير، كيكون ديجا ثابت. حنا كنهضروا على الفونكسيون، يعني الدلاله. بما انه كاين دلاله اذا كاين تغير. الا كاين تغير خص يكون ضروري عندنا هنا شي متغير. الا كانت عندك غير f de x كتساوي x بلا حتى شي عدد اضافي، يعني غير x بوحدها، كنقولوا بان هاد الداله هادي راه داله حدوديه. هادشي اللي كنلاحظوا هنايا الفوق، كنلاحظوا بان f de x كتساوي 2x في البسط. دونك هاد العدد اللي في البسط راه معرف على المجال R، حيت اي داله حدوديه معرفه على المجال R. دونك هذا الفوقاني ما كيشكلش لنا مشكل، عندنا مشكل في هادشي اللي تحتاني. باش انك تعرف الدومين ديال الديفينيسيون ديال هادشي هذا كامل، خاص ضروري ما تشوف هادشي اللي تحتاني فين كينعاد. دونك غادي تحلو عادي بحال اي معادله من الدرجه الثانيه. تجي هنايا وتكتب x ناقص واحد كتساوي 0 او x زائد جوج كتساوي 0، يعني x كتساوي واحد او لا x كتساوي ناقص جوج. دونك لقينا بان العدد التحتاني كينعدم لينا في واحد او في ناقص جوج. دونك فاش كتصادف بحال هاد الحاله هادي، فاش كتصادف شي عدد هنايا لتحت في المقام ومتغير عاد، خاصك ضروري من انك دير واحد الجدول اللي كيسميوه جدول الاشارات. هاد جدول الاشارات شنو هو؟ هذا واحد الجدول غير كيبين لك التغيرات ديال الداله واش تصاعديه او لا تناقصيه، يعني واش تزايديه ولا تناقصيه. هادشي هذا غادي نفسروا لكم في اللحظه ديال التمثيل المبياني، مثلا فاش غادي نخرجوا شي تمرين. دونك هنايا كنلاحظوا بانه عندنا اكس، دونك غتجي هنايا وتكتب اكس مال اكس راه معرف على واحد المجال اللي هو ار، حيت اكس راه عدد، اكس بما انه عدد اذا راه معرف على المجال ار. وديجا هضرنا لكم على ار، واحد العدد اللي واحد المجموعه والتيجه ما بين بزاف الاعداد الموجبه والسالبه، كسريه وحتى الا كانت فيها فاصله او جذريه. دونك كنت قلت بانه كيجمع حتى العدد الاخراني كاع اللي كنسميوه حنايا بلس لانفيني، كيف ما انه ممكن يجمع لنا حتى العدد الاخراني كاع السالب اللي كنسميوه موال لانفيني. عندنا بلس لانفيني وموال لانفيني توجور هادو غاديين. الا كان عندنا ار دونك راه كنهضروا عليهم بجوج. دونك المجال ار بشكل عام شنو هو موال لانفيني بلس لانفيني. هادشي هذا ديما خصكم تكتبوه، المجال ار هو موال لانفيني بلس لانفيني. دونك هنايا في جدول الاشارات خاصك تكتب موال لانفيني بلس لانفيني، وتجي هنايا وتبقى تكتب داكشي بالتفصيل، يعني بانه خاصك تكتب كل معادله بوحدها في الجدول. عندنا اكس ناقص واحد، عندنا اكس زائد جوج، وعندنا اكس ناقص واحد مضروبه في اكس زائد جوج. اسمحوا لي، يعني قلنا في الاول اكس ناقص واحد كتنعدم في واحد، دونك غتجي تكتب هنايا واحد
وجو دير هنايا الاشاره ديال الانعدام. يعني كتجي هنايا وكدير واحد الخطيط كتكتب هنايا زيرو، كدير زيرو. يعني شنو معنيت هاد الزيرو هذا؟ يعني راه هاد الداله هادي كتنعدم في واحد، يعني كتساويك العدد زيرو في واحد. يعني فاش غتجي تعوض تلقى واحد ناقص واحد كتساوي زيرو. دونك هي هادي. واحد الحاجه واحده اخرى غادي نلقاو المشكل في الاشارات. هنايا مثلا الا كنا ما كنعرفوش واش موجبه ولا سالب، عندنا اكس ما عرفناش واش مسبوقه بزائد اولا مسبوقه بناقص. الا كانت اكس مسبوقه بزائد يعني كاتبين غير اكس بوحدها، كنجيو لهنايا على اليمين ديال العدد الانعدام وكنكتبوا الاشاره ديال اكس. هنا يفترضوا مثلا نفترضوا بانها موجبه، كنجيو هنا ونكتبوا موجب، وعلى اليسار كتكون سالبه، حيت دايما هنايا كيكون العكس. هنايا اشاره ا وهنا عكس اشاره ا، حيت دايما هنايا كنلقاو واحد العدد هاد العدد ا في هاد الحاله هادي عندنا هو واحد اكس ناقص واحد اللي هو اكس ناقص واحد. دونك حنايا فاش كنشوفوا ا كنلقاوها كتساوي واحد راه عدد موجب، يعني اكس مسبوقه بلس مسبوقه بلس كنكتبوا هنايا بلس. هنايا كتكون عكس اشاره ا، العكس عندنا هنا بلس. دونك هنا غادي نكتبوا ما. هذه بالنسبه الاولى. الثانيه لقيناها كتنعدم في ناقص جوج. بما انها كتنعدم في ناقص جوج نيجيو